لو عايزة تعملي مشروع ببداية ب100 جنيه، تابع معايا الفيديو للآخر وتعالوا نتعرف مع بعض الخامات، وهنتكلم مع بعض عن نصايح وحاجات كتير خاصة بالخرز والهاند ميد. اهم حاجة يا حلوين، ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك للقناة علشان اي فيديو بنزله جديد يوصلكم على طول وتشوفوه. ويلا بينا علشان ما نطولش عليكم ونتكلم عن مشتريات جديدة وخامات وكل حاجة تخص في الهاند ميد وحاجات كتير، طبعا نصايح كتير هنتكلم عليها النهاردة. ويلا بينا عشان ما اطولش عليكم. هنتكلم عن الخرز التفسيره. لو انت طبعا عايزه تبداي مشروع صغير، تبداي بالكميات الصغيره دي. انا عايزه اقول لك الاسعار كويسه جدا بالنسبه للكميات ديت. الكيس ده هيعمل له زي 5 جنيه او 10 على حسب المنطقه اللي انت بتجيبي منها. في طبعا منه متاح منه اكياس طبعا كبيره وكميات اكبر من دي. دي المشاريع الكبيره. لو انت بقى بتبداي مشروع صغير زي ما انتم شايفين كده، ممكن تجيبي طبعا كمياته الصغيره دي. في طبعا متاح جميع اي حاجه انتوا عايزينها في المحلات زي ما انتوا عايزين، بالكياس بالربع بالنص على حسب الطلب اللي انتوا عايزينه. تمام يا امارات، احنا كده اتكلمنا على خرز اسمه خرز التفسيره. نيجي بقى نتكلم على طبعا القلوب ديت. انا بجيبها عشان بحطها في سلسله موبايل او اسوره او عقد طبعا، او ينفع الاطفال جميل جدا. ده طبعا برضو نفس الكلام، مكعبات كده دي بقى مخصصه للاطفال الكبار برضو عادي، ممكن تدخلها في اي اكسسوارات انتوا عايزين. فزي ما انتوا شايفين كده منظرها بيكون فيه طبعا اشكال كتير جدا في محلات الهاند ميد. تمام. وعايزه اقول لكم كمان ان في الحروف ديت والارقام والحاجات والقلوب اللي انتوا شايفينها دي بقى في ناس بتبيعها بالجرامات، وفي ناس بتبيعها بالواحدة على حسب الحرف. يعني مثلا انت بتجيب الكياس دي طبعا زي شايفين التشكيله دي كلها، دي بقى بتجيبوا زي ما انتوا عايزين. بتختاروا الالوان والحاجات كلها اللي انتوا عايزينها وبتجيبوها بنفس الكلام ده كله. يا اما بتجيبي برضو الكيس مش غالي على فكره، على حسب برضو ممكن تجيبيه 10 جنيه، ممكن تجيبيه على حسب طبعا الحاجات اللي انتوا بتجيبوا من عندها. تمام. نيجي بقى نتكلم على، احنا هنتكلم على الخرز والحاجات دي الاول. ده اسمه خرز طبعا نص حبايه، هو زي اللولي نص حبايه. انا بس عايزه اوريها لكم عامله ازاي. ده كده اهو عشان كلامي خاص طبعا للمبتدئين اللي لسه بيبداوا مشاريع الهاند ميد والخرز والحاجات دي كلها. ده اسمه خرز نص حبايه كده، بتجيبيها من محلات الهاند ميد، بتعملي منها توك. انا عملت منها ما قبل كده برضو على القناه توك ودبابيس شعر وحاجات من دي. فهي بتكوني حبايه عامله كده لما تروحي تجيبيها. طبعا متاح جميع الاشكال والالوان واللي انتوا عايزينها كلها بتبقى متاحه. دي كمان وردات دي بتتحط برضو للتوك والكلام ده كله. وفي برضو فصوص فصوص كسر الماس اهيت. في طبعا منها المقاسين، المقاس الكبير والمقاس الصغير، وفي طبعا اكبر من كده. تمام اهيت. وطبعا في ناس بتبيع بالكيس، في ناس بتبيع بالواحده على حسب المنطقه اللي انت بتجيبي منها. وطبعا عايزين تعرفوا بيتعمل بقى ازاي، ان شاء الله انا هعمل لكم فيديو بالطريقه. شايفين ممكن تزيني بقى، تحط الورده في كسر الالماس على الورده زي ما انتم شايفينها كده. ده طبعا بيجي بالكيس او بيجي بالجرام برضو على حسب برضو المكان اللي انتوا بتجيبوا منه. تمام يا حلوين. احنا كده بقى هنتكلم عن موضوع اللزق والحاجات اللي بنشتغل بيها عشان نلزق بيها ال- التوك، سواء بتعملي توك او اي حاجه. انا بقى معايا كذا نوع من انواع اللزق. هنا معانا الشمع. ده بالنسبه لو انت بقى بتبداي ممكن تجيبي الشمعه ديت مقاس كبير، عامل زي 5 جنيه حاجه في الحدود دي. تمام. انت بقى لو عندك مسدس، المسدس بقى بتاعه بيكون صغير مش كبير او وسط. يعني مثلا بيبقى زي حجم المسدس ده، زي زي ده كده اهو. ده مسدس انا اصلا بشتغل بيه فتمام، فهو مش كبير قوي يعني، بس هو متبهدل شويه، فانا جايباه وسط على قد الشمعه دي. تمام. وفي كمان موضوع اللزق التاني بقى بي 7000 وفي بي 8000. انا بشتغل ببي 7000 شغال معايا 100 100. تمام. فانا ده المقاس منه. في مقاس بقى طبعا منه المقاس الكبير والمقاس الصغير. فانا دلوقتي عندي المقاس ده المقاس الوسط. ده زي تعملها زي 40 جنيه في الحدود دي. الكبيره بقى بتعملها 70 جنيه. تمام. بس فيها كميه اكتر. طبعا المقاسات بترجع طبعا على حسب الكميه اللي كمان اللي موجوده. مش عايزه تجيبي دي برضو، في الصاروخ ممتاز جدا ولزقه فظيع، فممكن تشتغلي بيه برضو اهوت. دي انبوبه صغيره تعملها زي 7 جنيه في الحدود ديت. شغاله برضو معانا في كل الاوقات، بتبقى 100 100. تلزقي بيها طبعا عندك المتاح، تلزقي بالشمعة او تلزقي طبعا ب 7000 او ب 8000، او بتلزقي ب الصاروخ. تمام. ده انواع اللزق اللي احنا بنشتغل بيه، واشتغلت معاكم بيه برضو قبل كده على القناه. لو تشوفوا الفيديوهات انا شغاله بيهم قبل كده. دول ده بقى ايه دول؟ عشان بالنسبه للخرز البنزه ديت في طقم يجي على بعضه. بس انا
بشتغل بدي تملي، عشان بشتغل ساعات السلك اللي انتوا شايفينه ده سلك بنعمل بيه طبعا للعرايس توك وحاجات كتير، توك شعر ودبابيس وحاجات كتير. انا بشتغلها بالخالص، بس انا لفاها كده على الاستك دي، على البكره دي كانت فاضيه، وكنت عايزه الف الحاجه على طبعا على السلك وكده عشان ما يتبهدلش. تمام. دي بقى دي انا عايزه اقول لكم ان دي فيها قصافه بتقص بيها برضو. تمام. وكمان هوريكم حاجه احنا بنشتغل بقى برضو بيها، اللي هي السلك دي بنعمل منها الاساور. انا كنت عملت برضو قبل كده فيديو طريقه اسوره بالسلك ده برضو بيجي بالجرامات على فكره. ده عايزه اقول لكم ان ده مع ده برضو، ده بيتباع بالجرامات وده بيتباع بالجرامات. تمام. بتجيبي ب10 جنيه، اقل حاجه زي 10 جنيه تقريبا، او ممكن ب20 على حسب المنطقه اللي انت بتجيبي منها. تمام. وده برضو نفس الكلام، انا بستخدم بيهم البنزه دي، ما بستغناش عنها خالص معايا في كل شغلي في الهاند ميد، سواء بقى في بعمل فيها دبابيس والابر والكلام ده كله. اطواق السلستين في انواع. طبعا النوع ده النوع السلستين النظيف. تمام. ده مش هيصدي معايا، عشان لو اشتغلت بيه توك للعرايس شغال معانا مية مية، ومش مش هيصدي مش هيصدي معانا. هو كده بيكون بالشكل ده، الطوق يعمله زي 5 جنيه او في الحدود دي. تمام. والمقص طبعا مش هنستغنى عنه في الشغل بتاعنا. تمام. نيجي بقى نتكلم على طبعا الخيوط اللي احنا بنشتغل بقى، خيط السناره. تمام. خيط السناره طبعا معروف في كل حاجه. تمام يا حلوين. انا برضه هوريكم البقره الكبيره اللي هي برضه ايه اللي انا بشتغل بيها. تمام يا امارات. وهوريكم برضه في انواع من البقر. انا هنا دول حلوين جدا لشغل الاطفال. تمام. فاحنا المقاسين بالنسبه للاطفال كويسين خالص. طبعا في حاجه تانية اسمها وير بنشتغل بيه طبعا للبنات، فاحنا ان شاء الله هجيبه بعد كده ونوريه لكم ازاي بنشتغل بيه. تمام. ده المقاسين نمرة 6 و7 ونمرة 8، ومتاح نمرة 7 كمان. ده بقى بيمشي على خرز نمرة 8. ده مقاس 60 في الخيط السنارة. ده طبعا مش مطاط، ده عادي خالص. ده بنشتغل بيه نمرة 8 او بنمرة 10 11 وطالع. تمام. خيط جامد جدا اهوت. السمك بتاعه زي ما انتم شايفين اهوت. السمك بتاعه طبعا يمشي مع اي خرز. وفي كمان البكرة دي، بس انا بعرفكم هي خالصة من عندي، بس انا عايزه اوريكم حاجة زيها اصلا. هي مثلا زي هوريكم السمك بتاعها بيبقى عامل ازاي، عشان لما تروحي تجيبه ما تحدش يتلخبط. بتكون طبعا هي الخيط ده عندي خالص، بس اهوت بيكون بالشكل ده. تمام. بيبقى فيه فرق بين ده وفرق بين ده اهو. شايفين السمك بين ده وبين ده اهوت واضح جدا. انا عايزه اوريكم بقى بالنسبه دي البكره دي صغيره تعملها زي 10 جنيه في الحدود دي، مش غاليه ولا حاجه. ده طبعا. وفي الوير ان شاء الله هوريكم فيديو تاني. نيجي بقى نتكلم على الستوبر. طبعا كلنا عارفين الستوبر اهوت. الستوبر ده كده زي ما انتم شايفين عبارة عن حاجتين، عشان بس المبتدئين اللي مش عارفين طبعا ايه يعني ايه ستوبر. ده كده القفل بتاع الستوبر. هوريكم بقى الايه الدايره اللي احنا حلقه كده صغيره بنركبها مع الستوبر اهي. تمام يا امارات. دي كده بنركبها مع الستوبر كده. يا رب يكون بس بقى واضحه ليكم. دول الاتنين. ده الستوبر ده على فكره انا عايزه اقول لكم اللي هو بيجي غالي جدا، يعني وشغال معانا في نفس الوقت، يعني مية مية. تجيبي كمية بقى على حسب الكيس، جيبي الكيس بحاله على حسب الايه الحاجات اللي انت بتجيبي من عندها. اجي بقى اتكلم على احنا قلنا بقى ايه الخرزات اللي هي الكريستال. زي ما انتم شايفين دي انا عندي كده مشكل، بشتغل بيه كل حاجه في الكريستال. زي ما انتم شايفين كده تشكيله حلوه، فبعمل منها بقى ايه وردات كده. لو بعمل سلسله طبعا او بعمل اسوره بتبقى ورده، كل ورده من شكل، وكل خرزه عندي لها حاجه معينه. تمام. اهي برضو في الوان تانية كتير اهي، بس انا بوريكم انا حاطاهم في علبه كده مع بعض، بشتغل بيهم بقى حاجات معينه. حاجات من زي كده مثلا اساور حاجه اي حاجه. طبعا الحاجات دي شايلها في علب عندي كده برضو نفس الكلام. وهوريكم كمان تشكيله الستوبر، تشكيله التفسيره دي اهيت. دي كلها تشكيلات انا بعمل منها ورد، كل ورده بتبقى بلون معين. تمام. هوريكم ان شاء الله في فيديو برضو. دي كده حاجات برضو، ده اسمه خرز تفسيره مشكل. اجي بقى يتكلم عنها. ده بقى دبابيس ودبل وحاجات احنا بنشتغل بيها الهاند ميد اهيت.
هوريكم طبعا في مسامير بشتغل لازم اجيبها في الهاند ميد والحاجات دي. طبعا احنا شفنا كده معظم الحاجات ومش كل حاجه احنا اتكلمنا عنها النهارده. في كمان حاجات دبل اهيت، انواع برضو اشكال كتير من الدبل والحاجات دي كلها. تمام. وكمان عايزه اوريكم بقى اللولي اللي احنا بنشتغل بيه. طبعا انا طلعت بيه قبل كده واتكلمت عنه وعملت بيه حاجات. اللولي فيه منه مقاسات. تمام. انا هوريكم كام مقاسات كده الموجود عندي، هوريكم ولما ننزل تاني ايه طبعا كميات او مثلا اشكال كتير تانية هوريها لكم برضو. تمام اهوت. ده كده اللولي المقاس الكبير ده اللي بيشتغل منه بقى اكسسوارات سلسلة اي حاجة. ده النمرة 8 بشتغل بيه حاجات طبعا زي اساور وشنط وكلام من ده. تمام. بس بوريكم صورة كده موضحة بين اللولي والحاجات دي كلها. تمام. اجي بقى على السلسلة اللي احنا بنشتغلوا بيها اهيت. السلاسل انواع. تمام. انا معايا اهوت نوع من السلسلة. ده النوع الرفيع اهوت اللي بشتغل بيه. والنوع تاني ده كده ده نوع تاني برضه اهوت. وكمان في نوع تالت هوريهولكوا برضه بس مش عارفة هو راح فين دلوقتي. بس كده دي انواع كده كتير من السلاسل. تمام يا حلوين اهو. ده كده نوعين منه وفي نوع تاني كمان. انا عايزه اقول لكم النوع ده جميل جدا في الشغل على فكره. بس لازم يكون عندك استوبر اهوت. انا عايزه بس اوريكم الاستوبر اللي انا لسه موريه لكم من شويه. انا عاملاه اهوت في واحده عشان بس اوريكم الاستوبر عامل ازاي اهو. بيكون بالنظام ده كده. تمام يا حلوين. اهم حاجه بقى الحاجات اللي جبتها ديت لو عجبتكم بقى ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك للقناه علشان اي فيديو بنزله جديد يوصل لكم على طول وتشوفوه. باي باي.